هلو انا بوسي طه. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم يا رب، وينعاد عليكم الايام بخير. هعمل معاكم النهارده طريقه تدميس الفول بطريقه سهله جدا وبسيطه. هقول لكم ازاي لونه يطلع خطير كده، وكمان القوام بتاعه يكون مظبوط زي بتاع المحلات وعربيات الفول واحلى كمان. وهقول لكم كل الاسرار ان الفول كمان ما يبقاش غامق معاكم زي اغلبيه المحلات ما بيكون فيها كده اللون اسمر شويه. لا، هقول لكم ازاي الفول يطلع معاكم فاتح كده بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي، والطعم بتاعه يكون خيال ومستوي معانا كويس جدا. تابعوا معايا الفيديو عشان خاطر نعرف كل المعلومات المظبوطة عن الفول. لو انت اول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا لي اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس علشان خاطر يوصل لكم كل وصفاتي. يلا بينا نبدأ مع بعض الطريقة. معايا نص كيلو من الفول، وده شكل الحباية اللي انا استخدمتها بعد ما نقعتها لمدة 12 ساعة. نقعتها من الساعة 8 بالليل لحد الساعة 8 الصبح، فكانت معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. الحباية كده بتكبر معايا، وبتحسوا كمان ان القشرة اللي بره بدأت تتشال معاكم كده بسهولة. بكده تتأكدوا ان الفول اتنقع معاكم كويس جدا. وانا كمان بنقعه في مية باردة وبغير عليه كده كل شوية عشان اتأكد تماما ان هو اتغسل معايا كويس جدا وان هو مفيهوش اي ميكروبات، واللون بتاعه كمان كده يكون صافي معايا. والخطوة دي مهمة جدا لان هي بتساعد كمان على عملية السوى بسهولة. بصفي الفول بقى كويس جدا كده من المية، بضيفه في القدرة زي ما انتوا شفتوا كده. كمان بضيف عليهم 3 معالق كبار من الفول المدشوش بيتجاب من عند العطار، و3 معالق كبار من العدس الاصفر. الكمية دي لنص كيلو من الفول. بغسلهم برضو كويس جدا وبنزل عليهم بقى كده على الفول زي ما انتوا شايفين. بضيف بقى للفول طماطمايه متوسطة زي ما انتوا شايفين، بقطعها 4 كده، وبغطي بقى القدرة بتاعتي بمية سخنة تكون مغلية كويس جدا لحد الآخر، وبقفلها بقى بغطا محكم كويس جدا لمدة 3 ساعات ونص. أول نص ساعة بيكون الفول على درجة حرارة متوسطة، وبعد كده بوطي النار خالص زي ما تكون شمعة كده بالظبط لمدة 3 ساعات. ما بفتحش على الفول خالص الا بعد 2 ساعات، عشان لو حسيت ان هو محتاج ميه فبكون غاليه ميه جنبي، وابدا ان انا اضيف الميه اللي بحطها على الفول. لو هيتزود لازم تكون ميه سخنه مغليه علشان خاطر الفول ما يسمرش معاكم. سبب اسمرار الفول ناس كتير جدا بتسألني ان انتوا بتسيبوا الغطا بتاع الفول يكون مكشوف، او ان انتوا كل شويه بتفتحوا على الفول، او ان انتوا بتزودوا الفول بمية باردة، وده غلط. الفول لازم بيتزود بمية سخنة. امشوا على نفس الخطوات اللي احنا بنقولها دي والفول هيطلع معاكم مظبوط كويس جدا، وهيطلع باللون اللي انتوا شفتوه كمان في اول الفيديو، وكمان طريقة التسوية بتاعته هتبقى مظبوطة. بعد ما يعدي 2 ساعات من الوقت بفتح بقى على الفول بتاعي وبضيف التوابل بتاعتي، والتوابل بتبقى عبارة عن نص معلقة صغيرة من الكركم، وكمان رشة خفيفة خالص من لون الطعام الأحمر، وكمان نص معلقة صغيرة من البابريكا. ما بضيفش أكتر من كده. وخدوا بالكم من لون الطعام الأحمر، ضيفوا رشة بسيطة خالص من لون الطعام علشان خاطر ما يزودش اللون معاكم. كمان في خطوة بس أنا هنا استغنيت عنها، ممكن تضيفوا معلقة كبيرة من النشا عليها نص كوباية من المية وتضيفوهم على الفول أول ما يستوي معاكم علشان خاطر يتقل معاكم القوام بتاع الفول. بس أنا هنا استغنيت عنها لأن أنا مش محتاجة القوام بتاع الفول يكون تقيل كده ومنشي، لأن اوريدي أول ما أنا بحطه على النار بيتقل كده معايا، وكمان لما بضربه في الخلاط أو الكبة القوام بتاعه بيبقى مظبوط معايا كويس جدا. زي ما قلت لكم دي خطوة اختيارية، ممكن ان انتوا تعملوها او ما تعملوهاش زي ما انتوا حابين. هنا بقى انا عملت الطحينة بتاع عربيات الفول. ضفت 3 معالق كبار من الطحينة الخام، وكمان نزلت عليهم ب2 كبار من الدقيق، ونزلت عليهم بقى بالمية كده بالتدريج لحد ما اوصل للقوام اللي انا عايزاه. ضفت عليهم تقريبا ربع كوباية من المية على حسب برضو القوام اللي انتوا محتاجينه، بس عموما القوام بتاعها بيكون متوسط، ولا خفيف قوي ولا تقيل قوي، وده بيكون القوام المظبوط. كمان هنزل عليهم بنص معلقة صغيرة كده من الخل، وكمان 2 معلقة كبار من الزيت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. والتوابل بتاعتي بقى 1/4 معلقة صغيرة كده من الملح عليهم، نزلت ب1/4 معلقة صغيرة من الكزبرة، 1/4 معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، وكمان 1/4 معلقة صغيرة من الشطة، و1/4 معلقة صغيرة من البابريكا.
دي كل التوابل بتاعتي. ممكن تنقصوا اي نوع من التوابل او ممكن تضيفوا اي نوع من التوابل على حسب ما انتوا حابين، التوابل هنا اختيارية. وبقلب بقى كل المكونات دي مع بعضها كويس جدا، وفي اي ازازة بقى عندكم عشان نبقى زي بتاع عربيات الفول كده بالظبط. استخدموا اي ازازة عندكم، لو انتوا عندكم ازايز جاهزة او استخدموا زي كده. انا جبت ازازة من بتاعة المية وبدأت ان انا افتح لها فتحة كده من الغطا من فوق بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبقت جاهزة معايا الطحينة بتاع عربيات الفول، تقدروا تعملوها بكل سهولة. اول طبق معايا بقى قدمته وضفت عليه كده الطحينة بتاعة الفول، مش بضيف عليه اي مكونات تانية غير الزيت بس، لان الطحينة معايا بتكون متبهرة. وتاني طبق كده بضيفه في الخلاط بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعمل برضو الفول بتاع الخلاط بيتعمل بكل سهولة، بضربه كويس جدا في الخلاط وهو سخن كده على طول. انا في الفيديو ده مش هعمل معاكم طرق كتير للفول، لكن انتظروا مني الفيديوهات الجاية وصفات كتير جدا للفول، وانا متأكدة ان هي هتكون وصفات اول مرة انتوا هتشوفوها. شايفين بقى القوام بتاع الفول طالع معانا عامل ازاي؟ قوام مظبوط جدا بجد، مش محتاج حتى ان احنا نضيف له اي حاجة. ضفت عليه بقى رشة خفيفة كده من الملح، وكمان رشة خفيفة من الكمون، وكمان رشة خفيفة من الفلفل الاسود. وهي دي التوابل اللي انا بضيفها على الفول، مش بحتاج اكتر من كده. رشة خفيفة خالص بقى كده من الزيت على الوش. وبكده نكون عملنا احلى واسهل طريقة ممكن تعملوا بيها الفول. وقلنا كل الاسرار بتاعة الفول ان هو يطلع معاكم باللون اللي انتوا شايفينه ده. عشان تخزنوا بقى باقي الكمية بتاع الفول بتسيبوه يبرد تماما، وبعد كده في اكياس التلاجة بقى بتضيفوا في كل كيس على قد الطبخة اللي انتوا هتعملوها. ما بتضيفوش كمية كتيرة عشان تطلعوه ويفك مرة واحدة، عشان طعمه يكون اكنك لسه عاملاه حالا. بجد طعمه ما بيختلفش ابدا وبيكون طعمه خطير. بتطلعيه على طول وبتسيبيه لحد ما يفك وبعد كده بتستخدميه. دي كانت طريقتي السهلة البسيطة النهاردة، يا رب تكون عجبتكم. لو انتوا اول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا لي اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس علشان خاطر يوصل لكم كل وصفاتي. وما تنسوش دايما ان مع بوسي طه دايما حلاوتها في تتبيلتها. رمضان كريم عليكم يا رب، وينعاد عليكم الايام بخير. وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة.